السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى ولاد وأحلى بنات ولاد وبنات الصف الخامس الابتدائي، أهلا بيكم وحلقة جديدة على قناة معاذ الهريجي للرياضيات. وفي حلقة النهاردة هنشرح ونحل مع بعض الدرس الخامس من الوحدة السادسة من كتاب الوزارة بعنوان تحديد الأنماط العددية. لو أول مرة تتابعوني دوسوا حالا على كلمة اشتراك وفعلوا الجرس علشان يوصلكم إشعار بأي جديد أنا بضيفه. والحلقات اللي تم شرحها هتلاقوها موجودة في صندوق الوصف أسفل الفيديو فوق جنب علامة الآي، وكمان في قوائم التشغيل مع شرح كتاب سلاح التلميذ وشرح مادة الرياضيات لباقي الصفوف. ندوس على اللايك ويلا بينا. درس النهاردة تحديد الأنماط العددية درس بسيط جدا وسهل جدا، وبناخده يمكن من الحضانة. أنماط عددية اللي هو الأنماط البصرية أو أكمل بنفس التسلسل، كلام أخدنا كتير في السنين اللي فاتت. هنبدأ نظبط بس أفكارنا السنة دي. نمط بالبلاط. يضع ياسين بلاط الأرضية بالنمط الموضح أدناه تمثل كل صورة مرحلة واحدة من النمط، ويزداد النمط بانتظام من مرحلة لأخرى. أجب عن الأسئلة التالية عن هذا النمط. واحد اسمه ياسين، البلاط بيحطه في الأرض بالشكل ده. ده أول شكل، ده ثاني شكل، ده الشكل الثالث. أنا مطالب بإيه؟ إن أنا أرسم بعد كده الشكل هيبقى عامل إزاي المرة الرابعة والمرة الخامسة، وبعد كده اشوف عدد البلاط في المرحلة العاشرة. اشرح كيف توصلت الإجابة. كله يركز. شايفين قدامكم ايه؟ في اللي هيقول انا شايف هنا 5 بلاطات، انا شايف هنا 9 بلاطات، انا شايف هنا 13 بلاطة. يعني انا شفت ان دول 5، دول 9، دول 13، 5 9 13. الله، ده انا بزود 4، يبقى هزود هنا 4، يبقى المرحلة الرابعة المفروض يكون فيها 17 بلاطة، المرحلة الخامسة يكون فيها 21 بلاطة. واحد يعمل كده. واحد تاني يقول أنا شايف بلاطة في النص، فوقها وتحتها ويمينها ويسارها بلاطة. بلاطة في النص، فوقها وتحتها ويمينها ويسارها بلاطتين. بلاطة في النص، فوقها وتحتها ويمينها ويسارها 3. يبقى أنا بعد كده بلاطة في النص، فوقها وتحتها ويمينها ويسارها 4 بالشكل اللي قدامكم ده. واحدة في النص، واربعة فوق، واربعة تحت، واربعة يمين، واربعة يسار. دي المرحلة الرابعة. المرحلة الخامسة نفس الفكرة، بلاطة بالنص، وخمسة فوق، وخمسة تحت، وخمسة يمين، وخمسة يسار. تمام يا شباب؟ دي المرحلة الرابعة ودي المرحلة الخامسة. بعد كده بيقول لي ما عدد البلاط في المرحلة العاشرة. ها؟ ممكن نجيبها بكذا طريقة. واحد يقول دي المرحلة الأولى زودت بلاطة، التانية بلاطتين، التالتة 3، الرابعة 4، الخامسة 5. يعني المرحلة العاشرة هتبقى بلاطة فوق 10 بلاطات، ويمين 10، وتحت 10، ويسار 10. يبقى أنا عندي كام بلاطة؟ 10 20 30 40، واللي في النص يبقى 41 بلاطة. يعني بالشكل ده. المرحلة العاشرة هيبقى إيه؟ 10 زائد 10 زائد 10 زائد 10 زائد 1. الأربع عشرات دول اللي هم فوق وتحت ويمين ويسار، والواحد اللي في النص. حل تاني، في حل تاني اللي هو ايه؟ زي ما قلت لكم، دي 5 ودي 9 ودول 13، بزود 4، يبقى هفضل ازود 4، يبقى كده 17 و4 21 و4 25 و4 29 و4 33 و4 47 37 و4 يبقى 41. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دي المرحلة الايه؟ العاشرة. ده حل عن طريق ان انا كتبت نمط بزود 4، وده حل تاني. الحلين صح. الأنماط العددية. لاحظ كل مجموعة من الأعداد. عندي 6 مجموعات من الأعداد، في منهم اللي بيمثل نمط وفي منهم اللي ما بيمثلش نمط. النمط بيكون ماشي حسب قاعدة معينة، زي 2 4 6 8 10 12 14 16 18. عمال بجمع 2. ما تجيش تقول لي 2 4 6 8 10 20 30 40. ما ينفعش تبقى بتزود 2 وفجأة تلاقي نفسك زودت 10. لا، لازم تمشي بقاعدة وبنظام معين. 5 10 20 40 50. ها يا ترى ده نمط ولا مش نمط؟ فكر كويس. خلي بالكم، النمط لو بيزيد 5 10 20 40 80 يبقى حاجة من الاتنين، يا بجمع
يا بضرب، لان دول النمط الحاجتين اللي بيزودوا الاعداد. انما لو بينقص زي اخر واحده 85 73 61 يبقى حاجه من الاتنين، يا بطرح يا بقسم. طيب انا دلوقتي عندي دي بتزيد 5 10 20 40 80، يا ترى بزود ولا بضرب؟ تعالوا نشوف. 5 و5 10، 10 و10 20، 20 و20 40، 40 و40 80، بعد كده 80 و80 160. طيب انا كده بجمع كل عدد على نفسه، يبقى ده نمط؟ هو نمط، بس مش هقول الجمع، هقول بضرب في 2. ليه؟ 5 في 2 ب 10، 10 في 2 ب 20، 20 في 2 ب 40، 40 في 2 ب 80. فعلا نمط ماشي بنظام معين او قاعده معينه. القاعده بتاعتي اللي هي الضرب في اثنان. 3 6 9 15 21 28 دي بتزيد. طب انا هنا زودت كام؟ 3 بعد كده التسعة عشان تبقى 15 زودت 6، بعد كده زودت 6، بعد كده زودت 7. ده طبعا مش نمط لان الزيادة بتاعتي ما هيش ثابتة. 1.5 بقت 3، زودت كام؟ زودت 1.5. 3 و1.5 يدينا 4.5. 4.5 و1.5 يديني كام؟ 6. وقلناها زمان، عايز تعرف انت بتزود كام؟ اطرح اي عددين ورا بعض من بعض. 3 ناقص 1.5 يديك 1.5. فعلا عمال بزود 1.5، يبقى ده نمط؟ نعم. ايه هي القاعدة؟ جمع 1.5. عمال بجمع 1.5. 5 3 6 1 7 5، نقصت 2 زودت 3، نقصت 5 زودت 6، نقصت 2. ده نمط؟ لا طبعا، مفيش قاعدة ثابتة. 1 3 9 18 54 ده بتزيد. هنا جمعت 2، بعد كده جمعت 6، بعد كده جمعت 9، بعد كده جمعت عدد كبير. طب انا بعمل ايه؟ بضرب مثلا. 1 في 3 ب3، 3 في 3 ب9، 9 في 3 ب27 مش ب18. لا ده مش نمط، مش عارف اطلع له قاعده. 85 بقت 73، نقصت قلت، يبقى انا بنقص يا بقسم. بنقص كام؟ 12. 73 61 نقصت 12. 61 بقت 49 نقصت 12. 49 بقت 37 نقصت 12. يبقى ده نمط، والقاعده بتاعتي بطرح 12. لاحظ كل جدول وحدد القاعدة واستخدم متغير لكتابة القاعدة. ده مدخل، ده مخرج، ده أعداد. ببدأ بالمدخل بوصله للمخرج، يعني الواحد بقى 8، حاجة من الاتنين. طالما الواحد زاد يبقى يا بجمع يا بضرب. طيب الواحد بقى 8، حاجة من الاتنين، يا قلت 1 زائد 7 اداني 8، يا إما قلت 1 في 8 التاني 8. طيب هو انا بجمع 7 ولا بضرب 8؟ يعني القاعدة اللي تحت دي هقول المتغير بتاعي مثلا وليكن ان، هقول ان زائد 7، يعني الان ده اللي هو المدخل، العدد اللي عندي بجمع عليه 7، ولا هقول ان في 8 يعني بضرب في 8؟ هاخد نهي فيهم؟ معرفش. طب اعرف ازاي؟ ادخل على اللي بعد كده. الاتنين بقت 16، يا ترى جمعت 7 ولا ضربت في 8؟ طبعا 2 في 8 ب16، يبقى الجمع 7 مرفوض، يبقى الإجابة هي ضرب في 8. يبقى القاعدة بتاعتي المدخل اضربه في 8، واعتبرت المدخل n. هنا المدخل 1 والمخرج 8، الواحد بقى 8. يا ترى نفس اللي فاتت تقريبا، بجمع في 7، بجمع 7 ولا بضرب في 8؟ كده بص الاتنين بقت 9، يبقى انا كده بجمع 7. يبقى القاعدة بتاعتي n زائد 7، يعني المدخل اجمع عليه 7، العدد اللي موجود في اليمين اجمع عليه 7 يجيب لك العدد اللي موجود في اليسار. 3 زائد 7 10، 4 زائد 7 11. وهنا كنا بنضرب في 8، 2 في 8 ب 16، 3 في 8 ب 24، 4 في 8 ب 32، 5 في 8 ب 40، وهكذا. وتبدأ من المدخل، ما تقوليش التمانية بقت 1، لا أنا بدخل العدد القاعدة يخرج عدد جديد. أحط ال n ب1 يبقى ال1 في 8 تديني ال8، أدخل ال n 2 يبقى 2 في 8 يديني 16. ال3 بقت 12 زادت، يبقى يا بجمع يا بضرب. 3 زائد 9 12،
و3 في 4 ب12. يا ترى بجمع ولا بضرب؟ نشوف اللي بعدها. الستة في 4 تدينا 24، يبقى المدخل يتضرب في 4 يديني المخرج. يبقى القاعدة بتاعتي ان في 4 اي عدد في اليمين اضربه في 4 يديك اليسار. 5 بقت 1 قلت، يبقى يا بطرح يا بقسم، لان الطرح والقسمة بيجيبوا لي نواتج صغيرة قليلة. يا ترى بطرح يعني ال5 بقت 1 نقصت 4 ولا قسمت على 5؟ ال10 بقت 2. ال10 عشان تبقى 2 بالطرح هنقص 8، يبقى هنا هطرح 4 وهنا هطرح 8، يبقى القاعدة بتاعتي ما فيهاش طرح، يبقى قسمة. طب هقسم على كام؟ على 5. 5 على 5 فيها الواحد، 10 على 5 فيها الاتنين، 15 على 5 فيها التلاتة، 20 على 5 فيها الأربعة، وهكذا. 1 بقى 2، 2 بقت 4، 3 بقت 6، 4 بقت 8، 5 بقت 10. بعمل ايه؟ بضرب في 2. 1 في 2 ب2، 2 في 2 ب4، 3 في 2 ب6، 4 في 2 ب8، 5 في 2 ب10. سؤال تحدي، وده محتاج تركيز بقى يا حلوين، واللي فاهمني لحد دلوقتي يدوس على اللايك ما تنسوش. وقف الفيديو وفكر. الاتنين بقت 3، مفيش حاجة تتضرب في 2 تديني 3، يبقى جمع. 2 زائد 1 يديني 3، 4 زائد 1 يديني 7؟ لا، ده 4 زائد الله، يعني أنا هنا بجمع 1 وهنا بجمع 3 وهنا بجمع 5. لا، شوفوا لي حاجة، خلي بالكم هسهلها لكم. الN ممكن تعمل فيها حاجتين، يعني ممكن تجمع وتطرح تضرب وتقسم. يلا نفكر. القاعدة ايه؟ N في 2 ناقص 1. يعني ايه؟ يعني المدخل اضربه في 2 واللي يطلع نقص منه 1. 2 في 2 ب4 ناقص 1 3، 4 في 2 ب8 ناقص 1 7، 6 في 2 ب12 ناقص 1 11، 8 في 2 ب16 ناقص 1 15. لو اخدت بالكم العدد اللي هنا اصغر من الضعف ب1، فمعنى كده ان بجيب الضعف يعني بضرب في 2 ونقص 1. لاحظ النمط وإجابة كلا تلميذين ثم يجب عن المطلوب. ده نمط. المدخل 28 بيخرج 4، 35 بتخرج 5. عندي إجابتين. يحيى قال القاعدة بتاعتي إن أنا بضرب العدد في 7، ووليد قال إن أنا بقسم العدد على 7. يا ترى مين فيهم صح؟ يحيى قال إن الأربعة تتضرب في 7 تديني 28. وليد قال لا، ده 28 هي اللي هتتقسم على 7 تديني 4. الاتنين الكلام بتاعهم منطقي، بس مين فيهم صح؟ طبعا الصح هو وليد. ليه؟ لأن أنا ببدأ من المدخل للمخرج. يحيى كلامه مظبوط، بس الغلط إنه بدأ من المخرج، قال إن الأربعة بقت 28، وده طبعا لا، هي دخلت 28 خرجت 4. يبقى ال 28 عشان توصل للأربعة هنقسم على السبعة. حبايبي الحلوين، ابحثوا في جوجل عن موقع كورساتي او ابحثوا عن اللينك ده في المتصفح، هتلاقوا عليه مراجعات في غاية الأهمية لكل المراحل وكل المواد. ما تنسوش اللايك مهم عشان تدعمونا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.